قناة أنغامي ميديا لتوثيق الشعر الشعبي. طب شهر الحزن طب الشمس على الليل، وزينب ذيك هي وذيك خيمتها، بقت كل المواقف تنعرض لمعون، وغمضت عينها وبالروح شافتها. ما عليك. طب شهر الحزن طب الشمس على الليل، وزينب ذيك هي وذيك خيمتها، بقت كل المواقف تنعرض لمعون، وغمضت عينها وبالروح شافتها. يا وجع ذيك الايام بطيحة العباس، ويا كلمة الخويا هواي هضمتها، شالت حزن دنيا بحزن ذاك اليوم، ومالت دنيا الله وعدل شيلتها. مني إلى الشاعر هادي الميساني، فحيوه بذكر محمد وآل محمد. الأخوة الحضور، خدمة الإمام الحسين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيدة زينب عليه السلام تخاطب أخيها الإمام الحسين عليه السلام، تقول له جيتك يا بعد عيون جيتك، اقعد وخل نرد لبيتك، أدريك ما تقبل حميتك، بين الزلم تركض أخيتك، يا أبو علي لا يا أبو بعدي، يا بعد روح وبعد كبدي، هو أنا كم حسين عندي، عوف التراب اخفع لزندي، محنية جيتك أجر بالروح، تقوم لي ليش ما تروح، من الكفة ليش مذبوح، تقوم هاي حسين لو روح، ما جاي اصدق انت تموت، فرقاك والله يهجم البيوت، حصيرة تلمك ماكو تابوت، شقد صحتك وما رد لأي صوت، شقد صحتك وما رد لأي صوت. سلام على المفطر ما شافاه، لو انجرح بقلبه بسيط شافاه، حسين ايش ما يريد يقوم شافه، الشمر ووداله خيل اعوجيه، تطمن خويا صوت الشمر ما لاح، متن ويا يقوم عليك ما لاح، طعم دمعات اخويا هواي ما لاح، عطش ورياج بدموع رويه، تمطر بالوفا والحب سماكم اهل البيت هيك الله، تمطر بالوفا والحب سماكم اهل البيت هيك الله سماكم، عالين ومن اللي يوصل سماكم، من حيظل بالطلعة البهية. الله عليك. على الصعبات هانت بي وسهلا، على الصعبات بي هانت وسهلا، جبال تشهد بهاية، على الصعبات بي هانت وسهلا، جبال تشهد بهاية، الكعبة نادته أهلا وسهلا، من بيها انولد حامل حمية. سلامت.